اللهم صيبا نافعا، اللهم اغفر لنا وارحمنا وارضانا وسامحنا وتقبل منا واعف عنا وانزل علينا رحمتك واجعلنا من اهل الجنه يا رب العالمين. اللهم انصر وافتح علينا فتحا عظيما وارزقنا الاخلاص وانصر المسلمين والاسلام واسترنا واحفظنا واكتب هذا العام عام فتح وخير وبركة علينا جميعا. اللهم ارحمنا ولا تبتلينا وارزقنا من خيراتك كثيرا يا رب العالمين. اللهم اجمعنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى من الجنة، مترنا بفضل الله ورحمته. اللهم صيبا نافعا، اللهم اسقي عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحيي بلدك الميت. سبحان الذي صبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم حولنا ولا علينا. اللهم اني اسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما ارسلت به، واعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما ارسلت به. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا. اللهم اني اسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما ارسلت به، واعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما ارسلت به. اللهم صب علينا الخير صبا صبا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. ربي اسألك بعدد قطرات الامطار ان ترزق لي فرحة لا تنتهي، وان تحقق لي امنيتي. ربي اجعل لي مع كل قطرة من المطر سعادة وفرح، وارزقني العافية والدعاء المستجاب. اللهم امين يا رب العالمين.